السلام عليكم يا أجمل إخوات في الدنيا. يا رب تكونوا جميعا بخير وصحة وسعادة. النهاردة إن شاء الله جايبة لكم وصفة من أروع وأطعم الحلويات اللي محدش يقدر يقاومها. دونات طرية وخفيفة زي القط. ومش بس كده، كمان محشية بأجمل وأغنى باستري كريم. هتخلي طعمها في حتة تانية خالص، وهنعملها مع بعض خطوة بخطوة وبأبسط طريقة من غير أي تعقيد علشان تطلع معاكم زي المحلات وأحلى كمان. بس لو أول مرة تشاهدوا قناتي أكلات وحلويات أم ندى، أتمنى الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليوصلكوا كل جديد، ومشاركة الفيديو لكل حبايبنا عشان توصل لعدد كبير من الناس. يلا بقى بينا على الطريقة. بسم الله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أنا عايرت 3 كوبايات ونص دقيق بالكوب الإزاز دوت. طبعا الكوب دوت عاير بيه كل المقادير. لو مشيتوا على الخطوات بالظبط يطلع معاكم الدونت أحلى من الجاهز بمراحل. وإن شاء الله هسيب لكم المكونات كلها في صندوق الوصف. هضيف كمان نص كوباية الدقيق، وبعد كده ربع معلقة صغيرة ملح، ومعانا كمان معلقة صغيرة بيكنج باودر. بحب انخل المكونات كلها كده مع بعض. وهنضيف كمان 3 معالق كبار لبن باودر، هنخلهم برضو مع الدقيق. جربوا الطريقة دي والله هتعجبكم جدا، طريقتها سهلة وبسيطة والطعم بأمانة ولا غلطة. هنخل بقى المكونات كده مع بعض بالشكل ده، وهقلبهم وهركنهم كده على جنب. معايا كوباية مية دافية زي دمع العين، هضيفها كده في البولة، وهضيف 3 معالق كبار سكر، وهضيف معلقة كبيرة خميرة فورية، وهقلب بقى المكونات دي كده لحد السكر ما يدوب والخميرة تتفاعل كده مع السكر والمية، وهسيبهم كده بتاع 3 دقايق. بعد كده هجيب بقى الخميرة واقلبها بقى كده بعد ما نشطت معايا بالشكل ده، هضيفها على الدقيق. هضيف بقى بيضة كاملة تكون بره التلاجة، وهضيف باكو فانيليا، وهعجن بقى المكونات دي كده مع بعض لحد ما تكون معايا عجينة طرية وسهلة التشكيل. اهم حاجة نعجنها بالشكل ده. بدأت تتلم معايا العجينة بالطريقة دي. هجيب بقى معلقة سمنة، ولو ما عندكيش سمنة ممكن تحطي معلقة زبدة، بس جربوا طريقة السمنة دي هتعجبك جدا. هعجن بقى العجينة بالشكل ده كده، واحطها بقى على الرخامة، وعجينة بتاع دقيقتين كده بالشكل الجميل ده. شايفين بقى العجينة معايا طرية وسهلة التشكيل ما شاء الله اللهم بارك. بعجنها بقى كده لحد ما تبقى معايا العجينة طرية وناعمة كده. بقى معايا العجينة جاهزة ما شاء الله. هحطها بقى في البولة كده لحد ما تخمر ويضاعف حجمها، واغطيها بالفوطة. هنعمل مع بعض حشوة الباستري كريم. في كزرونة هضيف كوبايتين حليب يكون كامل الدسم، بيدي طعم حلو جدا للباستري كريم. بعد كده هضيف معلقتين سكر. هنقلب بقى المكونات كده مع بعض، وهدفي بقى الحليب على النار. بعد كده هجيب بيضة كاملة، وهضيف 3 معالق سكر، وكمان باكو فانيليا، وربع معلقة صغيرة ملح، وهنضيف كمان معلقتين كبار نشا، ومعلقة صغيرة لبن بودر. وهقلبهم كده مع بعض لحد ما يندمجوا مع بعض بالطريقة دي، ومعايا الخليط دوت يكون ناعم جدا بالطريقة دي. شايفين بقى النعومة؟ ضروري بقى يا حبايبي ان احنا نقلبه كويس جدا بالشكل ده كده. بقى معايا جاهز. بجيب بقى الحليب وهو دافي، بنزل بنص الكمية كده واقلبهم كويس جدا. بعد كده اجيب بقى الكازرونه وانزل بالخليط البيض، واقلبهم وارفعهم بقى كده على النار لحد ما يغلي معايا وبقبق. الباستري كريم هو ده بقى الباستري كريم. سهل ولا مش سهل؟ وعملناه في البيت بكل سهوله ما شاء الله. شايفين بقى حبايبي الباستري كريم ناعم معايا ازاي، وريحته وطعمه في منتهى الجمال. كده بقى معايا جاهز. هجيب بقى بوله وافضيه كده بقى في البوله. هو ده بقى قوام الباستري كريم، ولما يبرد هيتقل شويه. بعد بقى ما فضيت الباستري كريم في البوله، هجيب بقى كيسه واغطيه عشان ما يعملش قشره من فوق. بعد كده بقى عندي ورق الزبده دوت اللي هو بتاع الكب كيك. هرش بقى رشه بسيطه كده بالدقيق، عشان طبعا انا هقرص عليه الدونت، علشان لما اجي اشيل العجينه ما تلزقش في الورق دوت. كده بقى معايا جاهز. وعملت صاج تاني. هجيب بقى العجينه بعد ما ارتاحت وخمرت معايا بالطريقه دي. هرش بقى رشه دقيق، وهجيب بقى العجينه بعد ما خمرت هفردها بقى على الرخامة، وهرش رشة دقيق برضو كده بسيطة، وافردها بقى كده بالنشابة بسمك سنتي. وهوريكم بقى العجينة لما تتقلى معايا في الزيت شكلها وطعمها في منتهى الروعة والجمال. بعد بقى ما فردت العجينة بالشكل ده، بقى عندي القطاعة دي
هقطع الدونت بالطريقة دي. عايزة بقى الحجم الأكبر برضو براحتك، أنا هقطع الحجم ده حلو جدا، ولما يجي يتقلع هيتضاعف حجمه. هقطع بالشكل ده لحد برضو ما اخلص الكمية كلها بنفس الطريقة. شايفين بقى الدونت سهل جدا وطريقته بسيطة وطعمه في منتهى الجمال، وعملناه في البيت بكل سهولة. اعملي لولادك أوفر وأنضف كتير من تشتريه جاهز من المحلات. بأمانة سهل ولذيذ وطعمه ولا غلطة. ما قطعت الدونت بالشكل ده هرصه كده بقى على الورق الكب كيك بالشكل ده. عندك ورق زبدة برضو براحتك، ولو حابة بقى تجيبي الصاج كده وترشي عليه دقيق وتقرصي عليه الدونت بالشكل ده برضو هيكون سهل معاكي وانت بتقليه. كده بقى شكلت الدونت بالطريقة دي. هغطيه بقى كده لحد ما يتضاعف حجمه ويخمر معايا. هجيب بقى طاسة كده على النار وهنزل بقى بالزيت. هنقلي الدونت على نار متوسطة جدا، مش لازم يكون سخن قوي، هي النار متوسطة هيطلع معاك الدونت ناجح 100% بإذن الله. بعد كده اجيب بقى الدونت بعد ما تضاعف حجمه وخمر معايا بالشكل ده، وهقليه بقى في الزيت بالطريقة دي. شايفين بقى الدونت بيطلع معايا بالورق ازاي؟ طبعا انا رشة دقيق بيطلع معايا بكل سهولة ما شاء الله. وارجع تاني بقى اغطي العجينة برضو لحد ما نقلي بقى كمية الدونت دوت. بعد كده بلاقي بقى الدونت بيعلى معايا بالشكل الجميل ده. هقلبه بقى من الناحية التانية لحد ما ياخد اللون الذهبي الفاتح. عايزة تغمقي تفتحي ده براحتك، انا هقليه بالطريقة دي وهوريكم شكلهم في النهاية. شكل وطعم مفيش احلى من كده. شايفين بقى قوام الدونت عامل ازاي؟ هو ده سر النجاح بتاع الدونت، لا شرب مني زيت ولا اتحرق. ولونه يا جماعة دهبي يفتح النفس، وطالع طري وخفيف، وطعمه في حتة تانية خالص. وهكرر تاني برضو اقللكم برضو طاسة تاني من الدونت بالشكل ده. بيطلع معايا الدونت من الورق بكل سهولة ما شاء الله. شايفين بقى حبايبي الدونت بيعلى معايا في الزيت ازاي؟ ما شاء الله. هقلب بقى الدونت على الجنب التاني لحد ما ياخد برضو اللون الذهبي الجميل ما شاء الله. بصوا بقى حبايبي لما باجي اقلب الدونت بقلبه بقى بالخله الخشب دي، بيتقلب معايا بكل سهوله ما شاء الله اللهم بارك. واول الدونت لما بيطلع معايا بالزيت بالشكل ده اعرفي ان الدونت عندك مظبوط وناجح 100% باذن الله. شايفين بقى الجمال ما شاء الله اللهم بارك، شكل وطعم مفيش احلى من كده. شايفين بقى حبايبي عملنا من 3 كوبايات ونص دي كميه قد ايه من الدونت. دي بقى معايا جاهز الدونت ما شاء الله، الحجم ده حلو جدا وجاهز معايا بالشكل الجميل ده. عايزه تكبري تصغري ده براحتك. هجيب بقى عجينه الباستري جرين بعد ما بردت، هقلبه بالشكل ده واجيب كيس حلواني فيه بلبله، وهفضي بقى الجزء من الباستري كريم كده عشان احشي بيه الدونت. واجيب بقى عندي العصايه دي اعديها بقى فتحه كده بسيطه من الدونت. شايفين الدونت معايا طري ازاي وهاشش، وهحشي بقى الدونت كده بالباستري كريم بالشكل ده. ايه رايكم بقى في الجمال ده؟ كده بقى معايا جاهزه وارصها بقى في الصينيه، واكرر تاني اعمل فتحه كده بسيطه بالعصايه الرفيعه دي واحشيه بالباستري كريم. ولو حابين تحشوه بالنوتيلا برضو براحتكم، المتاح عندكم واللي انتوا حابينه، بس جربوا طريقه الوصفه دي هتعجبكم جدا. وان شاء الله برضو هعمل لكم فيديو بحشوه النوتيلا هيطلع معاكم طعم وشكل مفيش احلى من كده. هكرر تاني لحد ما اخلص الكميه كلها بنفس الطريقه وبنفس الحشوه دي. فعلا جميل ويستحق التجربه، شكل وطعم احلى واحلى. كده بقى معايا جاهز بعد ما حشيت الدونت بالجمال ده والحلاوه دي ما شاء الله اللهم بارك. عندي سكر بودره هرشه كده فوق الدونت. عايزه تسيبيه كده زي ما هو براحتك، انا هرش رشه كده. جربي بقى الوصفه دي والله هتعجبك جدا، بيدي شكل وطعم احلى واحلى بامانه مع كوبايه شاي بالحليب، طعمه تحفه جدا. كده رشيت السكر كله على الدونت بالشكل الجميل ده. هرص بقى في طبق التقديم. وبكده تكون الدونت الطريه بحشوه الباستري كريم خلصت معانا. عايزاكم حبايبي تجربوه بنفسكم وقولوا لي ايه رايكم في التعليقات، وانا واثقه انها هتعجبكم ان شاء الله من اول مره. ما تنسونيش بقى في اللايك والشير عشان الوصفه توصل لكل حبايبنا، واستنوني في وصفات احلى واسهل دايما باذن الله. يلا بقى حبايبي ندوق الدونت مع بعض. شايفين بقى الجمال ما شاء الله، العجينه مرتاحه معايا وخمرانه من جوه كده هاشش وطري وزي القطن بالظبط ما شاء الله اللهم بارك. وطعمه بقى حاجه تانية خالص، لازم تجربوه بنفسكم. بشكركم جميعا على المشاهده، في انتظار تعليقاتكم الجميله اللي بتسعدني دايما وبتشجعني في تقديم الافضل في القناه. استنوني في وصفات جديده وطعم احلى ان شاء الله.